عم تتصل بميماتي؟ لا تتصل على الفاضي، بيكونوا مسكوه من زمان. في شغلة لازم تحطها ببالك قبل رصاصتي. شو هي؟ انت خلصت صلاحيتك، خلصت. شو ما صار يصير بدي علقك على هذا الحبل. إذا كان ميماتي بين إيديك أو ما كان، إذا كانت عيلتي أو ما كانت، بيع حالك لمين ما بدك واعمل الخطة اللي بدك إياها. بدي علقك على هذا الحبل. أنا قلت لك من زمان ما بتقدر. قلت لك اسكندر ما بيموت. لو كان الأخ ميماتي معه كان هلأ قعد ساومنا؟ هذا كذاب. حياته كلها كذبة. الهوى اللي بياخده كذب.